يا صباح الخير. صباح النور والورد. يا صباح الخير. يا صباح الخير. يا صباح الخير. صباح الزفت. استغفر الله. زفتين اثنين. يا رجال اتق الله فوقك يا رجال. صباح الزفت. وش ذا؟ الطعم. اصبر. وش؟ مويه حقت ايش؟ حقت الصباح. احنا طالعين من المسجد صلاة الفجر، وش ذي؟ مويه. يعني ما هي بحقتك يعني. ما هي حق. لحظة طيب، لحظة يا بحر، لحظة. هاتها طيب عشان تركز معي، هاتها. الحين بعض الرجيل اليوم النبي سلم عليه قال له يا الله صباح خير يا خلاص خلاص يا حشر، خلاص لا تكرر. قول. لا خلاص خلوه. نعم يا بحر، ايش تبغى؟ البنات يشتروا زي بستان ورد. ايش؟ البنات يشتروا بستان زي ورد حق رمضان. البنات اذا شروا فستان زي حق ورد حق رمضانهم، يعني حق العيد. طيب كيف؟ خلاص وقفه. خلاص يا بحر، خلاص امسكه. خلاص راسي. أسعد الله مساكم كل خير، يا هلا يا مرحبا. اليوم الجو عندنا في الطائف غير ما شاء الله تبارك الرحمن، أمطار، صوت رعود، شيء يفتح النفس. اللهم لك الحمد والشكر. والله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. اليوم يا إخواني ويا أخواتي عندي إعلان لجمعية خيرية، جمعية معين لتأهيل النزلاء. هالجمعية هذه أول جمعية متخصصة في هالمجال. والله يجزاهم خير ويشكر مسعاهم. عملهم عمل إنساني خيري، لو أتكلم عنه من هنا لين بكرة ما أخلص. شو ما شاء الله البرق. الشاهد ما فينا أحد معصوم من الخطأ، كلنا خطاؤون، وخير الخطاؤون التوابون حسب حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. لذلك كل نزيل يكون فترة عقوبته خلف أسرة، أبناء، أب، قصة معاناة. مثل ما قلنا يا جماعة الخير، الجمعية الله أنه يجزاهم خير تقدم برامج للنزلاء تدريبية لتهذيب السلوك ومهارات لتطوير الذات، وأيضا دورات تدريبية متخصصة سلمك الله يحصل فيها النزيل على شهادات معتمدة تأهله من الحصول على الوظيفة المناسبة. الله يجزاهم خير. عندهم شيء اسمه لم الشمل، حطيت لك رابطه تحت. هذا تكلفته سلمك الله 700,000، تمام، وقيمة السهم فيه 100 ريال فقط. والمشروع يحتاج الآن 7,000 سهم. أبغى همتكم، ولعل الله يجعل تيسير أمر هالموضوع على يدينكم إن شاء الله، ويكتب أجري وأجركم. يا أخواني ويا أخواتي، جمعية معين عملهم عمل إنساني. يقولون لك معالي الشيخ عبد الله المطلق عضو هيئة كبار العلماء، وأخوه الشيخ خلف المطلق عضو الإفتاء، أفتوا جواز صرف الزكاة للجمعية. راح أنزل لكم الإفتاء، صورة الإفتاء. أيضا بحط لكم رقم الواتساب للتواصل مع الجمعية اللي يبغى يتبرع عن طريق الواتساب، في عن طريق المتجر وعن طريق الواتساب. والله يكتب أجري وأجركم. هذا عمل إنساني وعمل خير. أوصيكم وأوصي نفسي، وإحنا في شهر فضيل على مشارف نهاية الشهر هذا. لا تفوت الفرصة، وأنا أولكم، وإن شاء الله بإذن الله أنها تقبل وتكتب، وراح أتبرع عني وعن اللي ما يقدر من متابعين. والله يقبلها إن شاء الله. أوصيكم وأوصي نفسي. الشيء اللي تحط بينك وبين النار، ترانا في شهر فضيل، لا تضيع الفرصة.
ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قبل المغيب أول تلاوين الأشفاق، ولليل مع نور النهار اندماجي عديت مشراف عسير على الراق تلحى غراميله، سواف العجاجي عديته برملوح لقصير الساق، ويوم اعتليت صار شين انفاجي هاجوس حرك ما تخفيها الاعماق، من سبته ما بيخف الروح هاجي يا ليتني مو ميت للطير شعاق، ولا بديت بعالياته أرض تاجي ما من مبادئها سوى كشف الأوراق، ومخاطبات معظمين وتناجي تسفر عن الحسرة، وتجريح الأحداق ومحوالها الكلاب ثوب ناجي ما ينصبر عنها ولا هيب تنطاق صد عنها وقبل إقبال راجي يصد صدة عاشق عاف ما ذاق، واقبل علشان يتجدد نتاجي يا بندر اسند لك وانا خاطري تاق، للحكي معكم يا طليز الحجاجي على الذي فنجالها يوم ينساق به للحمار مع الشقارة امتزاجي، ما يمزجه رسام لو انه اشتاق يعطي به اللوحة ظهور ابتهاجي، لا ذاقها راعي خو الراس تنفاق جاله على سير السوالف مزاجي يا بندر اشكي لك خفا خاطر انضاق، واشكي على وابدي على بعض الامور احتجاجي، ورا نديمي للاصابيع طقاق، واشجاه يهزفني بقلة خراج الانسان مطغيته طويلات الاعناق، انا ذراه اللنقفاه الهجاجي، وان كان هو شره على قطعته الساق قله تراني منه بحماه لاجي، عن يمته ما تاخذ الرجل مطراق، وان كان ما جاني هنا يمه اجي، وقله ترى الدنيا توفيق وارزاق، وعميلها ما يدري قلنا المحاجي، وان كان هو من حلوه هذاك ترياق لا يبتهج من شربتي للهماجي، لابد مقطف يوم حلوات الاعداق، ما دامني لله ساجد وراجي، وما دام ماني بلا المطاليق دراق، واركد لي جبل العلوم ارتجاجي، واللي ركد بالمال تنكل تفاق للجب خان بصيدهنها ملاجي، واللي ينتظر ما بدلي كيف ينحاق الليل. ابو ساره ابوي رد على الرجال. طيب ازله وهذا الرد ابو ساره. ابوي انا عندي قصيده. انت عندك قصيده وش هي؟ وش هي؟ قلها وانت يا تغايب استرجعوني كورو ودوري انت يا كايت تشجع على الكره. عندي سيارات دوري سعودي دوري اسباني. اغني الجوال سيد القديم. طيب عطناها الحين هنا. نسيتها الله عندي قصيده مخليه. وش هي؟ طيب هات. وانت يا مغرب تحط على فمك حمين شحمه وانت يا ابويا وانت يا ابو عجينه سبوبك يا غالي اختار انت يا غالي. الله اسمع الرد يا ابو ساره. من عند الرجل من قدامهم يا صدقه. طيب يجي الرجل من قدامنا صدقه، يقول البارحه ما نمت لنا الفجر ساق، ما نمت لنا الصبح بالليل ماجي، قريحتي هاجت وجتني بملاك، عقب البطاجة الطايعه بندراجي، حييت يا من الاصعب الشعر سواق بطار بر وجو نجمه وتاج، علمك سمعته منك واحرقني حراق، زود علي هلاعتي واختلاجي، يا ولي وقت الا الابطال صفاك، حطيت من بين النشامه سياجي، وراك ما تصفح وتامر بالاطلاق وتعفي عن اللي من رد الحظ لاجي، والمال يا مال الغنى قسم ورزاق، مقسمه رب البشر بالمزاجي، كم واحد ربك علىها غدق غداك، مال وحال وعافيه وبتهاجي، كم واحد من صفقه الفقر ما فاق يلوذ عن صفقه الفقر بالمحاجي، والفقر عن درب المطليق معاك، الا الضعيف اللي يبل نعواجي، وانت همجار ووجهك ابيض وبراك، ويسعد عين اللي بشرواك راجي، قرمن على الزودات بالطيب سباق، حتى يشلو انه هجا كل هاجي، يا دام حزلات يا سمح الاخلاق، يا خاطر ما يعرف الانزعاجي، الطير لو ما له جناحين ما راق، لو ما جناحينه ما وصل الجاجي هذا، وفيهن تقاليد وعراق،
ممزوجة بدمية هلها امتزاجي تجبرك في حال تجي سلس ورقاق حساسة بالحيل مثل الزجاجي. وشفت العلوم اللي تجي دق ودقاق بعها وراك معلما في الحراجي. أبرقت لك علب موضوع كبراق واللي أبعدت تبشر بنصر العواجي. خذ في يمينك سيف نبتر ودقاق جال بيضان السيوف اعتلاجي. سيف الراس اللي عاديك حلاق فعله يبى بهجك. غربت هاجي أنا على وضح النقاء ما أدري قد راق. بديت راي عقب ناجي المناجي واختم واقول لك التحية والاشواق عقب انتهى تصميمها والاخراج. سلامتك ابو ساره انت وابوي من يسر. بعدي بحر كف عليك كثير. هلا بوجه النكبه. السلام عليكم. سالما من شرك وذاك. اقسم بالله اني من يوم فارقتك هاك الليل في راحت عليك وانت ما جيت. 1000 ريال اللي حطيتها في جيبي وانا رمضان كله على صفاه. ما تنفعك ان شاء الله. من عند الله. تنفع ما تنفع هذا شيء علم عند الله سبحانه. إن كان مالك لازم فيها تراني انا في حاجتها. حاجتها والله ما تذوقها يا وجه النحس. لكبتني بعدين انت وابوك واخوانك ما عاد تغايبون كل من اول كل 3 ايام. البل المراجل الغرابه هن على الشاص رايح مروح. وين راحت من يوم بدا رمضان ولا حتى وصلت البل؟ وين راحت غنمك ومعزاك اللي هنية قريب الطائف ما تروح لها من يوم بدات راحت عليك خليتها. والله اني اروح لها برك منتبه لي. الله يقلعك الله يقلعك يا مندر. ما كديت خير الواصل يا هلا الدار. الله يبقيك. الله يحييك. والله خلاص كان من يعلمه. والله انك صادق انه وجه نحس وان ما وراه خير الواصل هذا. هذول كلهم الدبابات. الله يبقى والله كلهم. الله لا ينور كلهم دبابات. الله لا ينور دروبهم ان شاء الله. الله اسمع انا بدي عليهم وانت كلامي. يلا الله ان شاء الله انه يجعلهم ما يفوز منهم ولا واحد. امين. الله يجعلهم ان شاء الله تروح الاسئله عليهم ضياعا في ضياع. اللهم امين. اللهم شتت معلوماتهم. سبحانه. اللهم اجعلهم ما يجيبون الجابه. امين. الله يجعلهم يروحون اسطولهم هو الواصل معهم. امين. لا